الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وإبراهيم وإبراهيم على العالمين ذرية بعدها من بعد والله سميع عليم الله أكبر سمع الله لمن حمده
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.